Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. طبعا مرحبا، أوجه تحية لكل جايين يتابعوني بكل مكان، خصوصا اللي بصفحتي. تحياتي، أنا سمر جابر. أتمنى أنه من خلال البث المباشر لهذا اليوم يتابعوني أغلبية الناس اللي هم موجودين وياي على الصفحة. مساء الخير على كل اللي موجودين وياي لهذا اليوم. أني وياكم أكو كلمات كلش مهمة أحب أنه أني أنقلها. المشاهدات كلش هواية تصعد بسرعة، لكن أني مضطرة هسه راح أنهي الفيديو. تنتظروني فقط بعد 10 دقائق راح أكون وياكم فيديو مباشر، وأتمنى أتمنى أتمنى أنه الكل يكونون وياي. وطبعا همنا اللي أني جاية أتمناه، أني راح أوجه قصيدة. هاي القصيدة وجهت إلي من الشاعر اللي ألقاها، هي قصيدة سلام لكل العالم في كل مكان. حب أنه أني أوجهها إلى الشعب العراقي، وحب أنها توصل إلى الشعب العراقي. فرجاء اللي أني أتمناه ارتقوا شوية بتعليقاتكم، لأن أكو ناس مو عراقيين جايين يتابعوكم وبس. سمر جابر وياكم، وأني راح أنهي هسه حاليا البث، لكن أتمنى أنكم تكونون وياي بعد شوية، 10 دقائق بالضبط، وأرجع لكم مرة ثانية شغلة كلش مهمة أتمنى توصل إلى كل العالم العربي، وأتمنى أنه هذا السلام يعم الدنيا كلها. عيد مبارك على كل الناس اللي أكيد راح يجيهم هذا العيد. كنت أتمنى أنه بلدي يكون بيها العيد مثل كل الأعياد في كل الأماكن اللي بيها سلام وأمان، لكن للأسف ومع الأسف يعم الدمار، يعم الألم في كثير من البيوت اللي تفتقد للعيد فعلا. شكرا لكل اللي جايين يتابعوني، 400 إلى 522، ومثل ما قلت لكم 10 دقائق وراح أرجع لكم ببث مباشر بقصيدة للشاعر هشام الجخ، اللي طبعا أتمنى أنه حاليا من جاي يسمعنا وجاي يشوفنا أنكم شوية تنقلون شيء مشرف. ما أريد أنه التعليقات تكون سلبية كلش، لأنه فعلا جاي أستحي لما أكو ناس من الخليج، لما أكو ناس من مصر، من موريتانيا، من جيبوتي، من ليبيا، من تونس. أكو عندي جمهور كلش كبير ترى، مو بس عراقيين. لا يقولون العراقيين كلش، يعني ترى والله زحمة وعيب. تراني ما دير بال والله، لكن أزعل لما يجون يقولون ليش اكو هيك عندكم نماذج ببلادكم؟ ليش اكو هيك عندكم ناس؟ شو اجاوبهم؟ يعني شو اقول؟ اقول ما يخالف، او اقول ناس مأثرة عليهم الحروب، ناس مأثرة عليهم البلاوي. ومع الاسف ذول اللي جايين يعلقون تعليقات سلبية هم اعمار 16، 17، 18 سنة. اكو هواية ناس اعمارهم وشخصياتهم واخلاقهم ما تسمح انهم هيك يعلقون. وان كنت اني انقل شيء سيء فخلي استاهل، ماكو مشكله. تحياتي لكم، وانتظروني بعد 10 دقائق في بث مباشر ويا الكل، وأتمنى كلامي يوصل إلى كل العالم العربي، إلى كل مكان. وأكيد راح يكون أكو مشاركة ما بيني وما بين شاعر كبير جدا، وراح تترجم القصائد إلى اللغة السويدية وإلى اللغة الإنجليزية، وراح نوصل إلى كل مكان، وراح أكون في كل مكان، بما أنه أكو فرصة لنقل آلامنا بطريقة كبيرة جدا. عيد مبارك عليكم، تحياتي من سمورة و bye bye. 10 دقايق وجاية، ترى إذا ما تكونوا موجودين راح أزعل.